اختراع حبة منع الحمل كان بمثابة ثورة. لأول مرة بالتاريخ صار في طريقة شبه مضمونة لتقدر النساء تختار إذا بدها تحبل، إذا بدها توقف الدورة، أو بدها تمارس الجنس بدون قلق. مع إنه هالحبة إجت مع كتير عوارض وما بتناسب الكل، بس كانت أحسن من عدم وجود أي خيار. بس ما طول الوقت قبل ما تتحول هالحبة السحرية وغيرها من وسائل منع الحمل لأسلحة تستخدم ضد النساء، خاصة الفقيرات ويلي مش مرغوب فيهم بأطفالهم. وسائل منع الحمل هي مجرد قطعة صغيرة من كيكة الصحة والحقوق الجنسية والإنجابية، ومثل كتير أمور تحت هذا الشعار ممكن أنه تستخدم ضدنا بعد ما كانت وسيلة لإعطائنا حياة كريمة. طلع شعار الصحة والحقوق الجنسية والإنجابية بعد نضالات طويلة خضتها نسويات على الشارع ضمن المساحات الحقوقية. فسنة 1994 دخلت النسويات المؤتمر الدولي للسكان والتنمية اللي كان منعقد بالقاهرة، ويلي كان مركز على التعداد السكاني. فاتوا ليفرضوا وجودهم وحقنا كنساء بأنه يكون لنا خيارات إنجابية مستقلة عن مصالح الحكومات. فمن جهة كانت الأنظمة الرجعية والديكتاتورية بدها تفرض سياسات تنظيم الأسرة، لأنه كان في فكرة سائدة أنه عدد السكان مرتبط مباشرة بالتطور الاقتصادي. من جهة تانية كانت جهات دينية مختلفة عم تضغط بالمساحات الحقوقية لتضيق على حقوق النساء يلي بالنسبة لهم مخالفة لمعتقداتهم الدينية. لهيك من الأول عرفنا كنسويات أنه صحتنا الإنجابية والجنسية هي سياسية بيتم التحكم فيها من قبل مؤسسات قمعية مختلفة، كلهم بدهم قطعة من الكيك وهي الكيكة إلنا. وعرفنا إنه كل ما بدنا ناخد قرار بيتعلق بأجسادنا وخيراتنا الإنجابية رح نلاقي القوانين والتقاليد الاجتماعية والنظام الصحي والاقتصادي عم يفوتوا بهاي التفاصيل. إذن شعار الصحة والحقوق الجنسية والإنجابية طلع كمصطلح ليأكد على حقوقنا بأنه نختار الأسرة يلي بدنا إياها أو نختار ما يكون عنا أسرة، وأنه تكون خياراتنا محترمة خالية من العنف والإجبار والتعذيب، ونكون فاهمين هالخيارات وتبعاتها منيح، وتكون الخدمات الجنسية والإنجابية موجودة ومتوفرة، وأهم شي حياتنا الجنسية وخياراتنا الإنجابية كلها تكون بالتراضي. وهلأ خلينا نمرق على العوامل يلي بتأثر على هالخيارات والحقوق. المعتقدات الاجتماعية في وصمة أخلاقية رهيبة بتنربط بالصحة الجنسية والإنجابية. مثلاً الناس بتربط الالتهابات المنقولة جنسياً بالانفلات الأخلاقي، بتربط الفحوصات بأسلوب حياة معين وكأنه باقي المجتمع مش معني فيه. أما الجنس بين الأزواج فهو الجنس المنيح، هو الجنس يلي ما بينقل التهابات طبعاً، لأنه بالنسبة لجزء كبير من المجتمع هاي الالتهابات بس تيجي كعقاب للجنس خارج الزواج. الأطباء ما بيسلموا من هاي المعتقدات التمييزية ضد النساء، فإذا قررت امرأة متزوجة إنها بدها تشيل رحمة بسبب مرض لازم زوجها يكون موافق على القرار، وإذا ما كانت متزوجة الدكتور رح يأجل بالموضوع، لأنه فرصة إنه المرأة تصير أم بالمستقبل هي أهم من صحة المرأة بالوقت الحالي. فبحسسونا هالأطباء إنه شرطة أخلاق علينا، بيفرضوا رأيهم على شو لازم نعمل حتى لما يكون مش أفضل خيار طبياً. ومثلاً منشوف بعض الأطباء بيستغلوا الفرصة لينتقموا من نساء عم يعملوا إجهاض، فبيأذوهن خلال عملية مثل ما بنسمع ببعض الشهادات. هذا غير الاستخفاف بالوجع يلي ممكن نحسه خلال الدورة الشهرية، يلي بيخلي كتار منا نعيش مع أمراض والتهابات بدون تشخيص لفترة طويلة قبل ما دكتور يسمعنا عن جد. منشوف تأثير هالمعتقدات على مستوى سياسات الدولة كمان. مثلا سرطان عنق الرحم هو السرطان الوحيد يلي ممكن الوقاية منه بشكل كامل، فهذا السرطان بيتطور نتيجة الإصابة ببعض أنواع فيروس الورم الحليمي أو ال HPV، ويلي بينتقل للأطفال والكبار من خلال اللمس أو الولادة أو الجنس. أحد طرق الوقاية منه هو عبر اللقاح، بعض الدول بتأمن هاللقاح ببلاش للبنات من عمر 13 سنة. ببلادنا هاللقاح ما يعتبر بديهي وما حدا حتى بيخبرنا عنه، وإذا عرفنا عنه بيكون غالي مع أنه ممكن ينقذ حياتنا، طبعاً لأنه مربوط بالجنس. ماذا عن الأموال؟ قضية الحقوق والصحة الجنسية والإنجابية بيدخل بتفاصيل عامل آخر ومهم وأساسي، وهو العامل الاقتصادي والسياسي. فالأخلاق والتقاليد الاجتماعية مش العوامل الوحيدة يلي بتحدد شو نوع الصحة والخدمات يلي بتحق لنا،
مثلا حضرت وثائقي لذيذ من فترة بيحكي عن حياة عاملات الجنس بمنطقة ريفية بالهند. هدول النساء كانوا بيعتمدوا على الفحوصات الجنسية الدورية والمجانية الموجودة بجمعيات خيرية، وأغلبها كان ممول من قبل وزارة الخارجية الأمريكية. بس مين بيحدد هذا التمويل؟ الرئيس الموجود. فلما كان يطلع رئيس أمريكي محافظ كان يقطع التمويل عن هاي الخدمات بحجة محاربة الدعارة، ويصيروا النساء العاملات بالجنس أو غير العاملات مش قادرين يفحصوا ولا يهتموا بصحتهم الجنسية كون هالخدمات بطلت موجودة مجانا. لهذا السبب زادت نسبة الالتهابات. وبتوقع حتى لو كنتوا ضد العمل الجنسي ما رح تكونوا مع إيقاف الخدمات الصحية والأساسية لهم كعقاب. بتظهر الضغوطات السياسية والاقتصادية بالمساحات الحقوقية كمان. فخلال المناوشات يلي كانت عم تخوضها النسويات بمؤتمر القاهرة وقت كانوا عم يقترحوا سياسات إنجابية وجنسية، كانوا عم يقعدوا مع ممثلين دول مختلفة لياخدوا دعمهم بالتصويت. البرازيل مثلا كانت دولة مساندة بالبداية، بس رجعت انسحبت بسبب ضغوطات من بلاد إسلامية نفطية عليها. المصاري كمان بتفوت بالتفاصيل الفردية بحياتنا مع النظام الصحي. مثلا مش مستغرب انه طبيب يضل يساهم بالخرافات المتعلقة بغشاء البكارة ليضل يطلع مصاري من عمليات التقطيب، أو يشجع امرأة حامل إنها تولد قيصري لأنه بطلع مصاري أكتر حتى لو المرأة مش بحاجة. طب هل تشريع قوانين لحماية هاي الحقوق كافي؟ الشق القانوني مهم وضروري، لهيك النسويات بيستغلوا المساحات الحقوقية ليضغطوا لتشريع حماية الحقوق الجنسية والإنجابية. بس هل هذا التشريع كافي؟ مثلا حتى بعد تجريم ختان الإناث بمصر عم نسمع عن بنات عم تموت بسبب لجوء أهلهم بالسر لأطباء أو أشخاص غير مؤهلين ليعملون الختان. بالمقابل بلاد تانية مثل تنزانيا جرمت الختان، بس بنفس الوقت عملت حملات هائلة بالمدارس والأحياء للتوعية عن الموضوع وقدرت تقلص النسبة بشكل أكبر. فينا نشوف نفس المثل عم يتكرر مع الزواج المبكر. هل بكفي نجرمه بالقانون؟ نعرف إنه ناس كتير حترجع تتزوج عند شيخ أو مأذون، لهيك هالقوانين المفروض تتصاحب بخلق شبكة رعاية ودعم للنساء لتقدر تلجأ لها رغم زواجها المبكر وتقدر تكسب منها ولو بعض الاستقلال. أركان الصحة الجنسية والإنجابية كلها تقريباً بدها أساليب متشابكة على مستوى الثقافة والقانون لنقدر نضمن كرامتنا، وبنفس الأهمية إذا مش أكتر على مستوى العدالة الاجتماعية، لأنه إذا الحقوق انوجدت والثقافة تحسنت بس الخدمات لسه غالية أو غير موجودة هالحقوق بتضل نظرية. شكرا لمشاهدتكم لهذا الفيديو. عندكم قصة خاصة بالحقوق الجنسية والإنجابية؟ بحب أسمع بالتعليقات. وإذا حبيتوا هذا الفيديو اعملوا لايك وسبسكرايب، فيكم تشتركوا على باتريون. بشوفكم بالحلقة الجاي.